ده كله دل، بس بقى ده كله دل، وده كله دل، ودول الريحتين الخروفات، كده بقى. هتطير تعمل ايه ده؟ هتطير. بص احنا اخر واحده غيرنا فوق عيش واقف في البيت اللي فوق ده. الله الله احنا عم فكره يا عم فكره من السلع العيال وما خدتهاش منه ده ايه؟ سيب سيب بقى بس يا ده معلم طارت فوق خالص تعالى نحلو ده ماشي اصبر بقى موصل الفيديو ده وبعدين ابقى اعمل فيديو ثاني